السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة ليزيا والنمر الوردي. حلقتنا لهذا اليوم عن الطيور الغاضبة. الطير الغاضب الأحمر كان يتفرج على الأشجار ويتفقدها الأشجار ويتمشى في الغابة. إن الغابة جميلة اليوم. وبينما كان يمشي ويتفقد في الغابة لقى شخصا. من هو يا ترى؟ إنه أحد الخنازير. ماذا تفعل في الغابة؟ أتمشى. لا، أنت لا تدبر شيئا شريرا؟ لا. يا ورق. لا تكرر الكلام. لا تكرر الكلام. قلت لك لا تكرر الكلام. لا تكرر الكلام. تحداني أخليك تسكت يا خسر. تحداني إذا خليت أتسكت إذا خسرت. كذا تسكت يهبل. انقلع. انقلع الطير الأحمر. أنا الطير الأحمر أغني أغنيتي. أنا الطير الأحمر أغني أغنيتي. أنا الطير الأحمر. أهلا بكم يا أصدقائي. أنا الطير الأحمر وهذه أغنيتي. أنا الطير الأحمر في قناة ليزيا والنمر الوردي. وهذا هو الخنزير. انظر كيف يشاغب. انظر كيف مشاغب. هو مشاغب. هذا الخنزير. أنا سوف آتي إلى الطير الأحمر. آخذ الأشياء. آخذ البيض. أنا الطير الأحمر. الطير الأحمر هو أنا. سوف أفكر. يا أصدقائي. أنا الطير الأحمر من الطيور الغاضبة. إنني سأذهب وآخذ البيض من الطير الأحمر عندما يذهب. وإن الطير الأحمر لقد رحل. أنا لقد عدت. لن تأخذ البيض أيها الخنزير. لن تأخذ البيض. وإلى اللقاء. ولا تنسوا أن تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. إلى اللقاء يا أصدقاء.